خوتي الحباب، السلام عليكم. هاد la vidéo درتها غير باش ما نطولش عليكم. على les pages اللي مدايرين la vidéo تاعي درتها مقبله، انا درتها نحيتها بصح مشات طارت، مانيش عارف كيفاش. على كل حال درتها، كنت زعفان صح، vraiment كنت زعفان. و شكون هاو؟ درتها كنت زعفان وماشي عيب كي نعاود ندير فيديو ونطلب السماح من خاوتي وخواتاتي وما كاين والو. La femme algérienne راهي اختي، راهي يما، راهي كلش، و je respecte كاع يتيك les femmes كامل تاع الجزائر partout. وانا ماشي ارهابي كما كنت توصفوا فيا، وانا ماشي مجرم، الحمد لله ما عندي سوابق عدليه و jamais كان عندي مشكل والحمد لله يا ربي. ماشي عيب كي نعاود ندير فيديو نقول لكم سمحوا لي، ما كاين والو وما كان لا سيد لا والو، كان زعاف برك هكذا. جات هكذا درت فيديو موراها واحد 5 minutes هكذاك عاود نحيتو وطارت، مانيش عارف كيفاش. الغاشي يحبوا النش، يحبوا يشيعوا بالواحد يشيعوا، يحبوا يريبوا واحد يريبوه، وما هكا الغاشي ديالنا. حسبينا كما يقول لك حسبنا الله ونعم الوكيل، وما كاش قصدي، ويعطيكم الصحة ان شاء الله، وما ديروا والو في بالكم هكذا. تهلاو في روحتكم، وان شاء الله تقبلوا النصيحة اخو كما يقول لك واش يقولوا، تقبلوا الاعتذار ديالي، ويعطيكم الصحة والسلام عليكم.